السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكا، ورجعنا وياكم بعد غياب كم يوم. طبعا ما قطعت وياكم هواية، رجعنا وياكم بفيديو فصالات صيفية تجنن، لأن الصيف على الأبواب والربيع إن شاء الله جاي بالخير والسلامة. ودشفون اليوم الفصالات تجنن بنات. طبعا هذا الفصال لاستيك نفس اللي نزلناه على القديفة، بس هنا على الكشميرات كلش راقي. وانتبهوا للردن بنات، مو لاستيكة كلها يعني بس بزمة، مجرد هيك خرطة كلش خفيفة ويسموها بستوكة، لازم تكون عريضة وبالأكتاف كسرات. أتصور الموديل يجنن. ودشفون هنا اللون طبعا يجنن. وهاي طبعا السوتاجات موجودة بنات قطع عندها للوازم، والردن طبعا 3/4 كلش حلوة. هنا الرياضة طبعا لازم بكل فيديو احنا ويانا فصال الرياضي سهل وبسيط، والخوات هواي يفضلن هيك فصالات بالصيف. هنا طبعا الموديل يجنن كلوش، دشفون التقصيرة والحزام على الخصر يخبل، والشاكل بالوسط تجنن. هنا هم فصال كلش بسيط، مجرد خرطة دار مدار الركبة وبالخصر من الصفاح مشدات كلش حلوة. وهنا الموديل ولا أروع، والردن بعد كلوش كلش عريضة تخبل. هنا طبعا بنات هذا الفصال رياضي، وهاي السوتاجات بالوسط منزلتها على قناتي الأولى قناة البساطة في الطبخ والخياطة، راح أخلي طبعا رابطها بأول تعليق أو بصندوق الوصف بنات، على مود تدخلون عليها. هواي فصالات من هذا الفيديو أنا منزلتهن على القناة. مجرد دشداشة عدلة، انتبهوا على تقويسة الورك تجنن. طبعا هاي الطريقة كلش راقية للتخصيرة مال الدشداشة، والتطعيم مجرد خبط ألوان لا أكثر، مطية تشكيلة تجنن. وهنا الرياضة بالتطعيم ولا أروع. أهم شي بنات الترتيب بالخياط، دشفون بدون سوتاجات بس الترتيب يجنن والتطعيم بعد أحلى. إن شاء الله اليوم كل هالفيديوهات بنات والصور اللي قاعد أنشرها لكم تستفادوا من عندها هذا الموسم. منها بداية من هذا الفصال ونهاية الفيديو تقريبا أنا كلها منزلة شرحها على قناتي الأولى البساطة في الطبخ والخياطة، وقلت لكم راح أخلي الرابط مالتها بأول تعليق وبصندوق الوصف على مود تدخلون هاي الفصالات كلها فصال وخياطة بيها. okay تشوفون هذا الترتيب مشدات، وهاي ردن طبعا الفرنسية ما مبينة. ان شاء الله من تدخلون على القناة ديك تشوفون الفيديو كاملة فصال وخياطة كلش حلوة. ومتابعاتي اللي وياي بهاي القناة يعرفون الخياط اللي أنا انزله. طبعا هنا مجموعة فصالات باللون الأحمر. هنا هاي كانت القطعة بنات 1.5 متر، صارت دشداشة تلبس X large كلش حلوة. قلت لكم تدخلون على الرابط موجود هذا الفصال شرح وخياطة كلش حلوة. هاي اعطتني النتيجة، والحاشية شلون طعمناها اللي فوق صارت ولا أروع تخبل. بنات تدخلوا على قناتي الأولى بيها ملاحظات بالخياطة تجنن، تستفادوا من عندها بعد أكثر. هذا هم منزلته على قناتي الأولى كلش حلو. مجرد كسرات بالوسط مال الخصر ومشدات، يعني موديل بسيط وفضفاض مثل ما نقولوا كلش حلو. تشوفون الردن مالتها ردن جرس، وهم فوقه خليت مشدة كلش حلو. والموديل اللي اجانا طبعا هسه هذا الرياضي تطعيم تور، موجودة خطواته كلها شارحتها على قناتي الأولى البساطة في الطبخ والخياطة، فصال وخياطة وشارح بيها بالتفصيل بنات. ادخلوا لها تستفادون، تلقون بيها دورات مجانية للخياطة تستفادون من عندها بعد أكثر وأكثر. هذا الفصال هم منزلته قياساته وطريقة عمل السوتاج المغربي بيه، ودشفون رغم بساطة الموديل بس الدقة بالدانتيل كلش مهمة. وهذا طبعا هواي بنات تفضله ومنزلتها مع القناة طريقة خياطة. وهنا الموديل الراقي نازل شرح وخياطة على قناتي الأولى، كلهم هالفيديوهات شرح وخياطة منزلتها على قناتي الأولى البساطة في الطبخ والخياطة. إن شاء الله مو تنسون ال like بها، وهنا طبعا تعطونا شوية تفاعل، وأريد بنات من عندكم همتكم وياي على مود شوي نتعدل كم ألف هاي الجايات، وإن شاء الله ما قصر وياكم أني، وأشكركم وأشكر تفاعلكم، وأقول لكم مع السلامة، تحياتي لكم وين ما تكونون.